والأستاذة 6 إبريل ما لهاش دعوة، هي عايزة تنفذ التجربة الصربية كما أنزلت. في صربيا لما أنا زعت الفيلم، أنتوا فاكرين الولد أبو شعر كده اللي كان مناخيره طويلة ده، اللي دخل البرلمان في صربيا، اللي كان عامل جماعة أطبر بتاعت صربيا، فاكرينه؟ دخل البرلمان تخطيط كده. عندنا هنا بقى قال لك لا بلاش ولد، ندخل واحدة. فقامت الست أسماء، مش عارف والله أنا ما أعرف دي ولا يعني بتلخبط فيه، واحدة منهم ما أعرفش بقى إذا كانت إسراء عبد الفتاح ولا أسماء محفوظ، واحدة منهم. قامت واحدة منهم قالت لك أنا هترشح في البرلمان عن دايرة عين شمس عشان تنفيذ بقية الفيلم اللي احنا شفناه وعرضناه بتاع أسماء محفوظ. الإعداد قال لي الأستاذة أسماء محفوظ، والأستاذة أسماء محفوظ راحت قدمت فيا امبارح بلاغ للنائب العام. وأنا أعرفك؟ ده أنا لو شفتك في الشارع ما أعرفكيش، أنا لما بشوف صورتك ما بعرفش صورتك من صورة الأخت إسراء عبد الفتاح، حاططكم انتوا الاتنين مع بعض كده، واحدة فيكم إسراء واحدة فيكم أسماء وخلاص. فطبعا يعني الأخ مايكل منير، الأخ مايكل نبيل، يعني راجل سب وقذف المجلس العسكري ودعا دعوات كتير مش كويسة. أنا عايز أسأل سؤال، اكتبوا يا أستاذ خالد، اكتب يا أستاذ خالد ورايا هذا السؤال، لأن بعد إذنك يعني يا أستاذ خالد، لأن الحقيقة لازم نسأله كلنا لنفسنا. ماذا لو سقط المجلس العسكري والجيش المصري؟ ما هو حال مصر إذا سقط المجلس العسكري والجيش المصري؟ ما هو سقوط المجلس سقوط الجيش هيتفكك على طول القادة، هتلاقي بقى طلع لك 990 قائد بالك. طيب نسأل السؤال ده، عايزين نجاوب عليه، عايزين له إجابة، عايزين كل واحد بيتفرج عليها كده مع نفسه يديله إجابة. ما هو وضع مصر حال سقوط المجلس العسكري والقوات المسلحة؟ كتبته يا أستاذ خالد؟ هننزله على الشاشة والناس تأجب عليه، وكل واحد يأجب عليه مع نفسه يعمل إجابته. أنا مش هقول إجابة، أنتوا اللي تأجبوا. ماذا يحدث لو سقط المجلس العسكري والجيش المصري لمصر، عشان مصر تعود على الاستفهام الأولاني؟ ماشي، كل واحد يأجب مع نفسه ويتخيل، لأن مش هينفع نعمل مستقبل إلا لما يكون عندنا سيناريو تخيلي إزاي هنصل إليه. فده سؤال عارض، لابد إن كل واحد في مصر يدي إجابة لنفسه، كل واحد في مصر، كل راجل، كل ست، كل شاب، كل فتاة، كل صبي من الصبية، وسن الصبية من 8 سنين ل 13 سنة، عايزين نجاوب عليه عشان نعرف بلدنا رايحة فين. ودي الإجابة على هذا السؤال هي إجابتي أنا على الناس اللي بتسألني، هي البلد رايحة على فين. أهو نجاوب على السؤال ده وإحنا نعرف. حقيقة يعني أنا طولت النهاردة، وعلشان كده يعني
انا بقول للاستاذ نجيب ساويرس: يا استاذ نجيب، انا راجل مؤدب، ما بصرفش على حد عشان يشتم حد، ولا بأجر حد عشان يعمل نفسه بلياتشو على الناس. انا جبت لك حاجه بسيطه كده، يعني حاجه بسيطه، بمسي عليك، بقول لك مساء الفل يا حاج نجيب، رشيت ميه؟ طب رش ميه واقعد على الكرسي بقى على القهوه واطلب لي 2 شاي، هجيلك نشوف دي ونرجع تاني. أخيرا فهمت يا وديع. أنت هتبقى نجمة الموسم، وكل موسم أنت خدت مجموعة مواهب من الشعر الشفايف للي بقى أنت عارفة الباقي. لا يا عم، انا ماليش دعوه بالراجل ده خالص، ده الراجل ده طلع جامد قوي. لا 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 لا، ماليش دعوه بيه خالص نهائي، ولا انت جبت ده طلع جامد، ده بسم الله ما شاء الله حوالين منه البحور العين جامدين جدا. يا خرابي، انا يا جماعه لا عدت، ده طلع جامد، ده انا كنت مفكره يجي يقعد على القهوه جنبي، طلع ما بيقعدش في لا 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 لا، ما عندناش دعوه بيه يا عم، ده راجل جامد. مين؟ طب نشوف الحاجه دي، ما اقعدش اجيب سيرته بعد الحاجتين ده هم. ده طلع جامد جدا. يا سلام، استريبتيز، لا اقصد كافيهات وبتاع، لا مالناش دعوه، مالناش دعوه. انت قلت ايه يا استاذ عادل؟ استاذ عادل حموده قال ايه يا خالد يا مخلص؟ خالد مخلص لسه بيذاكر. مين يا استاذ خالد؟ قول لي كده. ما حصل مشكله جامده جدا، يعني كله خاف، كل الاولاد يا ناس اللي قاعدين في الكنترول خاف ساعه ما شافوا الوضع. خالد مخلص طلع زي حالاتي، خاف، قال يا عم ده جامد قوي، ما يلا يا عم توفيق انا وانت نروح تروح نقعد على قهوه ولا حاجه وتطول بالك يا خالد اما نطلع الحاجات دي. خد بالك، فنسمع بقى الاستاذ عادل حموده برضه راجل بتاعنا. انا شفت العدد اللي فات يعود ساويرس مره اخرى، وساويرس شخصيا وجه مقبول جدا كان من الناس، كان في لجنه الحكماء في الثوره في اخره. واجد ان انت عندك حجر عثره في علاقتك مع ساويرس. لا، انت قدام مشاهد غريبه مش اكتر من كده، انت قدام اسئله بلا اجابه. احنا تساءلنا سؤال بسيط جدا: كيف حصل نجيب ساويرس على الموبينيل؟ واعتقد ان رخصه الموبينيل، واعتقد ان في كلام كتير جدا في هذا الامر. 2، مين اللي مضى له الرخصه بالارتفاعات الشاهقه اللي هو كمال الجنزوري في الارتفاعات المبنى اللي عمله، زي ما عمل للمبنى بتاع الفور سيزون في استثناءات. فانا بتساءل، اللي زي ما ارجع اقول لك تاني، اذا كنت جزء من المشكله فكيف تكون جزء من الحل؟ انا مندهش فكره لفكره ايه؟ انه يعني خلي بالك انه نجيب ساويرس بشكل او باخر رفع راس مال اوراسكوم تيليكوم بشهادات مزوره، وكان في قضيه 26 قضيه بيننا وبين بالمحكمه، وقد اعترف بذلك في قلب عريض الدعوه لما هيئه سوق المال عاقبته برقم رفض انه يدفعه، وقال لك مش انا اللي زورت، ده المحاسب اللي زور. القضيه هنا مش قضيه شخصيه، القضيه هنا قضيه خاصه بايه؟ بانه اذا كنت بتتكلم هو في خيار وفقوس، هو في شخص انا اجيبه لاسباب اقل بكتير جدا واوديه المحكمه، وفي شخص اخليه على راس الثوره. ما هي المعايير التي جعلت نجيب ساويرس من الحكماء وجعلت